أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف وأن إلى ربك وأن ليس للإنسان إلا وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف وأن إلى ربك وأنه هو أضحك وأبكى وأن
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأنه هو رب الشعراء وأنه وقوم نوح من قبل إنهم كانوا أظلم والمؤتفكة أهوى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل لا أقسم
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ولسانا فك رقبة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم.
بلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على